مساء الخير قمر. لك يا مساء الورد والفل والياسمين. فيقني، انت بتمون على عيوني يا سيد الرجال. لك يلعن ابو الهم اللي قاعد على كتافك. هلا بايدي هدول بدي قيمه وارميه عنك كانه ما كان. شايف هالأوضة؟ بلمح البصر، ها بلمح البصر رح اقلب لك اياها جنة. وانا مستعدة افني حالي لحتى نسيك تعب النهار كله. بكفيني منك بسمة على الفطور، غمزة على الغداء، ومسكة ايد على باب سقاط. لك يروح غريق وحريق ويتشنطط على الطريق يلي بينزعلك مراقك وبيهزلك بدنك. يمكن ان شاء الله بتقبرني هالشبوبية ما احلاها. لك انت نورت وانست، واذا فكرت وامرت بتلاقيني خدامة عند رجليك. لك ان شاء الله بيطلع القبر تبعي اللي بده يدللني ويدلعني وياخدني مشاوير. تحت المكتوب لك عم بشرب شاي. لك بس وحدة. لا اله الا الله. وحدة بس. كيف كيف كيف. تقبرني هالريحة ما احلاها. عاوزة شيء؟ سلامة قلبك. الله معك، تقبرني، مع السلامة.